طيب ادم عليه السلام اكل من شجره محرمه واحده، ربنا قال له يا ادم اسكن انت وزوجك الجنه وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الايه الشجره، شجره واحده، ركز معايا، شجره ايه واحده، فاكل منها فبدت لهما سوءاتهما وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنه، وربنا طرده من الجنه عشان اكل من ايه من شجره واحده. احنا دلوقتي يعني في واحده بقول لها يعني السجاير كده غلط والسجاير حرام، قالت لي يا حبيبي ما اللي بيشرب سجاير زي اللي بياكل شوكولاته، زي اللي بياكل شيبسي، زي اللي بيشرب بيبسي، زي اللي بياكل بيتزا، كلهم زي بعض. بس صحيح كلهم ضرر، بس معنى كده ان احنا ناكل في الطريق، يعني حتى النوم والطعام عورتان فاسترهما. انتوا معايا؟ كلهم بقوا ضرر. مين اضر؟ الشوكولاته اضر ولا السجاير؟ الاثنين اضر من بعض. الشيبسي ولا البوز ولا كلهم اضر، كلهم مواد حافظه، كلها ضاره بالصحه. طب ده ادم اتطرد من الجنه عشان اكل من طعام واحد خبيث، انت بتاكل كام اكله خبيثه بالله عليك؟ طيب عندنا الفوائد الصحيه للنوم بالليل واداب النوم، اكتر من 30 فايده للنوم بالليل هشرحها لكم في رمضان ان شاء الله. عندنا كمان نجاسه الكلب بالاجماع، النهارده نجاسه الكلب بالاجماع، في ناس ناشرين فيديو ان في ناس مربين كلاب في مدخل عقار، وانه في ولد كان بيقدم لهم اكل فالكلاب كلت الولد. طبعا في ناس مربيه كلاب فوق السطوح، وناس مربيه كلاب في المناور، وناس مربيه كلاب في الشقق. طبعا من ربى كلبا لغير الحراسه نقص من عمل الصالح كل يوم قيراطان، كده هيروح النار. ومش بس كده، ده انا بقول لك والله كان عندنا حالات في المستشفى والله لا زي غيره، 20 30 استاذ مش عارفين يشخص المريض ده عنده ايه، فطريات فيروسات ايه بالظبط مش عارفين يشخصه، بس هو مربي كلب، فالكلب نقل له مرض مش عارفين يشخصه. الكلاب والقطط بتنقل اكتر من 200 مرض اسمها الزونوسيس او الامراض المشتركه. بس طبعا لما جه الوباء والكورونا طلع كل الممثلات كل واحده شايله كلب وقالت لك الحمد لله الكلاب ما بتنقلش الوباء، الكلاب ما بتنقلش الوباء، احنا بنحط كمامه بس الكلب ما بيحطش كمامه، نجيب كمامه لينا ولا للكلب؟ طبعا الناس استغفر الله العظيم، ايه الطب الملعون ده؟ ما ينفعش كده يا جماعه. الكلاب تنقل الامراض اكتر من 200 مرض ونجاستها معروفه، والملائكه لا تدخل بيتا فيه كلب، مش كده ولا ايه؟ بس انت لما تيجي تخبط وتفتح لك واحده شايله كلب بتفكر في الملائكه؟ هتصلي؟ يعني اللي شايل الكلب ده ومعاه ده الكلب على السرير هتصلي وهي عارفه انه الكلب نجس وان هي صلاتها مش مقبوله؟ لا مش هتصلي. طب هنقابل ربنا ازاي؟ طب لو ماتت نصلي عليها في الجامع ولا ما نصليش؟ او سؤال، حد ما بيصليش ومات نعمل ايه؟ وبعدين يقول لك يا اخي ما تقفلش رحمه ربنا، ما يمكن ربنا يغفر لها، زي المطيبات الملعون ده. ممكن تكون ربنا زي واحد كده لا بيصلي ولا بيصوم ولا بيشتغل، وبعدين حد يدافع ده قلبه ابيض، ده قلبه ابيض وبطنه حمراء. ايه يا عم الاهبل ده؟ ايه يا عم الاهبل ده؟ ده قلبه ابيض، واللي بيعمل خير قلبه اسود، اصله بيعمل خير عشان يضحك على الناس. شفت المطيباتي؟ فنجاسه الكلب الاجماع زي الربا، هو الربا حرام، الناس مش عارف ايه بتجري على الربا، ده اكل لقمه من الزنا، يعني نقول ايه استغفر الله العظيم، اكل لقمه من الربا كعقاب 33 زانيه يزنوها الرجل. احنا عندنا عادي يعني ناكل ربا، ناكل حرام، ناكل شحاته، ناكل طين، هو تفرق معانا حاجه؟ طيب الفوائد الصحيه للسجود 10 هقول لكم عليها ان شاء الله في رمضان، 10 فوائد صحيه للسجود، 10 امراض بيعالجها السجود. خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. يا سلام، خذوا زينتكم، ربنا بيقول خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، اي قبل ان تخرجوا المسجد. مش ممكن اخرج المسجد وريحتي منتنه، قبل ما بخرج المسجد باخد تمرايه، باخد معلقه عسل، ما اروحش الناس كده وريحه بقي منتنه، زي في ناس كده بتروح الجمعه صلي الجمعه هو صاحي من النوم ورايح الجمعه، لو في رمضان تعدي، انما في غير رمضان صاحي من النوم وطالع كده حرام عليك. خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا قبل ان تخرجوا للمسجد عشان ما تقرفوش الناس. غير مساجد الضرار دي موضوع كبير، مش عايز اقول ان 3/4 المساجد عندنا ضرار. ليه ضرار؟ وايه هو مسجد الضرار ده؟ وليه 3/4 المساجد بتاعتنا ضرار؟ دي هنقولها في رمضان ان شاء الله. اصنع طعامك بنفسك وازرع شجره مثمره، وانا قلت لك ان الشجره مثمره لو بتحب ربنا ازرع شجره. لو كل ولد وبنت بيحب ربنا زرع شجره هنبقى اعظم دول العالم. واحد بيقارن ما بين هولندا والدنمارك مثلا،
وبين السودان. دول صغيرة وعندها بتدي للعالم كله لبن وسمنة وأنواع جبنة، والسودان عنده أرض خصبة وثروة حيوانية مش بيدي للعالم حاجة. ليه؟ ليه ما نروحش كلنا نستثمر في أرض السودان الخصبة والمية كتير والأرض خصبة، ونزرع قمح ونزرع ونعمل ثروة حوالين كل الدول العربية تروح تستثمر في السودان، هيبقى السودان أغلى دولة في العالم والدول العربية كلها تاخد قمح. طب دلوقتي حصل حرب كده مش هنلاقي قمح حضرتك، والناس المستوردين بتوع القمح هيعملوا ايه؟ هيغنوا ظلموه. اصنع طعامك بنفسك، فصل ثيابك بنفسك واستغنى عن صناع الموضة. لانه انا لو فصلت ثيابي بنفسي، رجعنا تاني للراجل الترزي بتاع البناطيل، بجيب حتة بنطلون او بجيب حتة بدلة واقول له فصل لي دي، ارحم ما بتاع الموضة يقطع لي البناطيل. واجي اقول له واحد انت شاري بنطلون مقطع ليه؟ يقول لك والله عديت على المحلات كلها لقيت البناطيل كلها مقطعة. كل البناطيل مقطعة، كل البناطيل مقطعة، حرام عليك بتقطعوا بناطيلنا ليه؟ لكن لو الناس كلها تركت هذا وراحت فصلت هدومها، هنفصل هدوم محترمة. لكن احنا دخلنا مدارس ثانوي وصنايع قسم ملابس وقسم تفصيل، ولا بنعرف نفصل ولا بنعرف نخيط. امال قسم ملابس ليه؟ اهو بنضحك على الناس. طيب عندنا كمان اصنع دوائك بنفسك ولا تعتمد على الغسيل الكلوي. وانا بقول للناس حاجه غريبه جدا، الناس في بعض الدول كانوا في امان وفجاه قامت الحرب، مفيش مستشفيات، خلي بالك معايا، مفيش مستشفى، مفيش غسيل كلوي، الناس تعمل ايه؟ هتموت. لكن لو انا اديتك 3-4 حاجات تقدر تعوض بيها الفشل الكلوي، المشروب الفضي والذهبي والبرونزي والمشروب الاخضر والمشروب الخماسي، وبدات الكليه تتحسن حتى لو بتغسل بقالك 20 سنه. انا عندي ناس بتتعالج معايا والله العظيم بقالهم 23 سنه غسيل. انت مصدق؟ شوف الانسان عنده امل لغايه فين؟ وفي اللي 16 سنه واللي 14 سنه. يعني انا فاتح العياده مثلا او المركز الطبي من سنه مثلا 2000، بقالي 22 سنه، في ناس معايا بقالها 22 سنه. اصنع دواك بنفسك ولا تعتمد على الغسيل، لانه ربما تتغير الاحوال، حظر تجول، الدنيا اتقلبت، الدنيا اتحرقت، حرب. دلوقتي العالم كله على شفا حرب. لو صاروخ نووي اطلقته روسيا وصاروخين نوويين اطلقتهم الحلف، الدول ضاعت. شكرا. عليك ان تجرب المنظومه العلاجيه الخاصه بتاعتنا، اللي هي النظام الصحي والنوم الصحي والاكل الصحي والرياضه الصحيه، وانك تطيب قلبك لله. المنظومه بتاعتنا اسمها المنظومه العلاجيه والعلاج المتكامل، ونحن لا نتعارض مع احد، فقط بنأهلك انك تتعالج صح. طيب عندنا ايه تاني؟ عندنا التطوع ينقذ امه. ابدأ بالتعليم. التطوع، احنا زمان والله في الثمانينات كنا طلبة جامعة، وكنا بنعلم الاولاد ونلم الاولاد في ابتدائي ونلم الاولاد والبنات في اعدادي ونلم الاولاد والبنات في ثانوي وندي دروس. والله العظيم كنا بندي دروس مجانا، كنا بندي للطلبة دروس مجانا، كنا بننقذ مدارس وننقذ قرى وننقذ النهارده يبقى كل التعليم بفلوس. يعني ايه الفرق بين التعليم في اوكرانيا والتعليم في مصر؟